يا حسين تكفى يا زبون المخاسير، مثلك صليب الراس جزل العطية. اللي عطاكم في عطاياه تبذير، واللي عفا عنده تهون الخطيه. يالله اللي بيدك الشر والخير، يا عالم النيات كل البرية. يالله رجانا فيك ما هو بفي الغير، انت الذي بامرك تحل القضية. يرجيك من لوع صدوف المقادير، يرجيك ثم يزهم وينخذ وياه، وينخق حطان اهل السيوف البواتير. ينخش شجاع اللي براسه حميه، وينخش شيوخ ابن الشيوخ المشاهير. شيوخك حطان اللي لهم مقدريه، وينخى الحباب اللي على الشر والخير. تورد نهار الهوش حوض المنية، وينخى لجبران الزحول المناعير. هم فزعة المضهود زبن الونية، القرم في ذا الشان ما له معاذير. اللي لوقفته ندق التحية، يفزع لها اللي وسط راسه صعاطير. مجرب الفزعات مقدم سريه، بندرع في السجن عيشته تعزير. يا كثر ما قد وني صبح وعشيه، من الحسايف والعنا والتفاكير. تشب في جوفه ضوي الضياح، وجه الله اللي كون الكون تصوير. اللي بسط سبع الأراضي سويه، ثم وجه والدار لا لما يجير. سلمان راعى العزوة الفيصلية، ثم وجه كل أهل الوجه المسافير. رأس الرجال اللي لهم قابلية، نطلب ونزهم محتمين المظاهر. جمع لدها من اسهم المنية، تكفوني يا ستر البني الغنادير. ضرب السيوف الحدب والحضرمية، يا ترثة اللي ينطحون الطوابير. زبن الدخيل اللي ضروبه قوية، يا حسين تكفى يا زبون المخاسير. مثلك صلب الراس جزل العطية، هل يا عطاكم في عطاياه تبذير. واللي عفا عنده تهون الخطية، اللي كتبها الله على العالم يصير. من غيره القادر يرد المنية، كل من العالم يجي في تقصير. إلا الله المعبود وأحمد نبي.